السلام عليكم. سنحضر اليوم وصفة رائعة بمذاق لذيذ ومميز، كيكة البرتقال مع آلة صوص يمكنكم تذوقه. نحتاج إلى 3 بيضات بحرارة الغرفة، وإذا كانت صغيرة استخدم 4 بيضات. نقوم بفصل الصفار عن البياض. نخفق البياض جيدا حتى يصبح سميكا. نحتاج هنا إلى نصف كوب من السكر، نضيف مقدار منه للبياض والباقي للصفار. يصبح البياض جاهزا عندما يتشكل لديك على الخفاق بشكل منقار. نخفق الصفار حتى يشحب لونه قليلا ويتضاعف، ثم نضيف مقدار السكر المتبقي. نضيف نصف كوب من زيت جوز الهند أو زيت نباتي ونخلط. ملعقة فانيليا، رشة ملح، نصف كوب عصير برتقال طازج، ملعقتان من برش البرتقال. نخلط بواسطة المشبك اليدوي. نضيف كوبان وربع من الدقيق بالتدريج مع نخله جيدا، ولا نبالغ بكثرة الخلط حتى لا يصبح العجين مطاطا مما يؤدي لعدم نجاح الوصفة. نضيف ملعقة باكنج باودر ونخلط بواسطة الأسباشولا بشكل طولي. نضيف بياض البيض ونخلط بنفس الطريقة لنحافظ على الهواء المتواجد في البياض. أصبح القوام مناسبا الآن. ندهن القالب بالسمنة ونصب الخليط بنصف القالب حتى يتوزع جيدا.
نخرج فقاعات الهواء بواسطة عود شواء أو سكين. ندخله الفرن على حرارة 180 لمدة 30 دقيقة من الأسفل و7 دقائق من الأعلى على حرارة 160 حتى يتحمر. أصبحت الكيكة جاهزة. ندعها تبرد ثم نقلبها على شبك حتى تبرد جيداً. الآن نجهز صوص التزيين. نحتاج نصف كوب عصير برتقال، 3 ملاعق سكر، ملعقة ونصف نشا الذرة، ملعقة برش برتقال، ونخلط على البارد جيداً. ثم نضيف نصف كوب حليب. نضعه على النار حتى يثقل مع التحريك المستمر. ثم ننزله من على النار ونضيف 3 ملاعق قشطة ونخلط جيداً ونصبه في وعاء حتى يبرد قليلاً. ثم نزين به سطح الكيك. نزينه أيضاً بشرائح برتقال وبعض أوراق النعناع. أصبحت الكيكة جاهزة. ما شاء الله، القوام والرائحة جداً جميلة. أتمنى أن تكون وصفة اليوم إضافة جميلة لمطبخكم. لا تنسوا الاشتراك وضغط زر الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله.